ارد اسألك يا العريفي فد سؤال، وانا اعرفك انت بن عز ودلال. ارد اسألك يا العريفي فد سؤال، وانا اعرفك انت بن عز ودلال. قل لي من درست كل هاي السنين بالفقه هم عرفت علم الرجال؟ وانت ذا ما تعرف رجال العلوم ليش كل هذا الحكي؟ ليش هذا الحكي وإلمن هالجدال؟ وانتو قال وقيل بس عالشيعة دوم، هذا العريفي يقول وذاك ابن تيمية قال، وانت وشياخك وكل النصبوك والعلي السيستاني ما توصل نعال. وانت ذا ما تعرف رجال العلوم ليش هذا الحكي وإلمن هالجدال؟ وانت قال وقيل بس عالشيعة دوم، هذا العريفي يقول وذاك ابن تيمية قال، وانت وشياخك وكل النصبوك والعلي السيستاني ما توصل نعال. وانت تيهت الصراط المستقيم وعفت درب الدين وسلكت الضلال، والعراق اليوم سيستاني يصيح بالجنوب يصيح والحد الشمال. وانت ليش تقول عالشيعة مجوس ويا المغول تقول جو الاحتلال؟ وشيعة الكرار صاحت يا حسين باسمك الوديان صاحت والرمال الله أكبر كفروا كل العباد، وانت مولانا وعليك الاتكال. وشيعة الكرار صاحت يا حسين وباسمك الوديان صاحت والرمال الله أكبر كفروا كل العباد، وانت مولانا وعليك الاتكال. والحكي منك صدر عالشيعة صار أعذب من الماي وصفة من الزلال، وذا كل مثلك احنا نشد لراسك ومن هذا الحكي نحمل جمال. وذمتك للشيعة هي أكبر دليل، وأنا هسه انطيك بيها أكبر مثال، لأن ذمتهم اجت من ناقص والمذمة تجي من الناقص كمال. وانتو كلكم نقص خسة بلا ضمير، وصاير استهتار عندكم وانحلال، وعندكم علوم الفسق والانحطاط وهيئة البترول وشيوخ الريال. وانتو حتى من الشريعة مجردين، بس ذبح بالسيف عندكم واعتقال. وانتم تصومون بس جمعة وخميس، وعيدكم على البابا مو شعل الهلال. مو غريبة العادة عندكم من زمان، من ابو سفيان ماخوذ الخصال، راح يم اللات والعزة ينام من سمع بالمسجد يأذن بلال. وامكم تعرفوها وذاك الزمان عنا بتحرض شركها وعلى القتال، وياها قل انتم يسميكم شيوخ، وانتم كوموا من القمامة بنص جهال. وانتم ويا ابليس خوتكم تدوم، وين ما يروح انتم لظل وخيال. ودين ربنا بكيفكم وتحرفوه بانفجارات وقتل والاغتيال. كافي مو من هالوضع شاب الرضيع، ومن جثثنا تلول سويتوا جبال. واحنا ذا ردنا نعاتب وش نقول، نشكل ابن سعود لو نشكل طلال. وانتم اهل النفط وتعرفونه زين، خطر كل شيء وسريع الاشتعال. وخلنا نعرف الفاجر الزنديق وين، وخلنا نعرف الفاجر الزنديق وين، وخلنا نعرف ابن الزنا وابن الحلال. وبالنسب سيد علي يرد للرسول، وهذا ما اعتقد به كل اختلال. والصدر والشيرازي واولاد الحكيم ذولا رايات العلم والاعتدال. واعتقد اصلك يرد انت اليزيد، ولسه هاي الخلفه نكسه ولا تزال. واحنا مظلومين من يوم الطفوف، وانتو سويتوا بمصيبتنا احتفال. ما يطهركم لو ان ماي المحيط غططوا وسوى لبي حوض اغتسال. وهاي زمرتكم تعاد الشيعة دوم، وعادة البار وحبيب الله وآل. ومن توفى المصطفى وراح الحبيب، قامت الغربان من عدهم تنال. بالسياط تمادوا بضلع البتول، وحيدر الكرار سحلوا بالحبال. وجاي هسه تكفر الشيعة وتقول يا نذل يا نقس يا ابن الجلال. ذولا شيعة حيدر أحباب الحسين، هم رمز التضحية ورمز النضال، هم رمز التضحية ورمز النضال.